السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان اموركم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد في القناه ان شاء الله. في هذا الفيديو بغيت نشارك معكم طريقه ديال كسيوه عصريه هكا ديال هذا البرد. كنبغيو نبدلو ستيل ديال جليبات. كنتمنى ان هذا الفيديو ينال من الاعجاب ديالكم، واللي عندها شي سؤال تخليه ليا في كومونتير. اول حاجه غنبداو بها، غنبداو بالثوب. شحال كيكون عندنا في الثوب؟ 2.5 متر بالنسبه للطاي نورمال. بالنسبه للسيدات كتكون شويه عامره، من الاحسن تاخذ 3 متر. اول حاجه غنديروها، غنطويو الثوب على 2 بحال هكا، على 2. من بعد كنطويوه على 4 بحال هكا. دونك كتكون عندنا هاد الجهه مسدوده مع هاد الجهه مسدوده. اول حاجه غنبداو بها ان شاء الله، غنبداو بالكتاف. شحال عندنا في الكتاف؟ عندنا 40 سنتيم مقسومه على 2 هي 20، زائد سنتيم ديال الخياطه هي 21 سنتيم. هي 21 سنتيم. كنديروا 8 سنتيم ديال العنق ديالنا، هي كنهبطوا ب2 سنتيم ديال العنق، هي كنهبطوا ب3 سنتيم ديال الكتف. كنلاقيو هاد النقطه ديال 8 سنتيم ديال العنق ديالنا مع النقطه ديال 3 سنتيم بحال هكايا. كنجيو من هاد النقطه هذه ديال 3 سنتيم كنهبطوا التركيز ديال باش نلقاو التركيز ديالنا بشحال غادي نهبطوا. غنديروا 21 سنتيم. فين لقيناها قلت لكم كنهبطوا بالكتاف، كنقسموهم على 2. شحال ما لقينا كنهبطوا بهم. دونك انا لقيت 21، غنهبط ب 21 سنتيم. هي دونك النقطه ديال الصدر كنخلي الميتر ديالي هنايا. كنكمل باش نلقاو ديال الحزام. عندي 40 سنتيم، وعندي 40 سنتيم ديال الحزام ها هي، وعندي 60 سنتيم ديال الحوض. هذه قاعده وريتها لكم في الفيديو اللي فات. غندير واحد الخط باش يبان لينا مزيان ديال الحزام ديال الحوض ديال الصدر بحال هكايا. عندنا هنايا الصدر، عندي هنايا الحزام، عندي هنايا الحوض. كنديروا الطول ديالنا حتى هويا. شحال ما عندنا في الطول؟ عندي 1.42 متر. كنزيد ليها تقريبا واحد 2 سنتيم حتى 3 سنتيم. عندي 1.45 متر، ندير فيها 1.45 زائد 4 سنتيم 45. هنايا ندير واحد الخط هكا حتى هي. شحال عندنا في الصدر؟ عندنا 30. كنزيدو ليها سنتيم كتعطينا 31. هي الصدر ديالنا. الحزام عندي فيه 29 زائد حتى هو سنتيم ديال الخياطه يعني 30. الحوض عندي فيه 33، كنزيدو ليه سنتيم ديال الخياطه هي 34. وعندي النقطه ديال الصدر ديال الحزام ديال الحوض. دابا اش غنديرو؟ غادي نجيو النقطه ديال التركيز. اول حاجه غنديروها كنطلعو ب6 سنتيم بحال هكايا، وكنخرجو ب2 سنتيم بحال هكا. كناخدو المسطره ديالنا بحال هكايا صافي. كنديرو التركيز ديالنا بحال هكايا، صوبو المسطره ديالنا هكايا. هو التركيز ديالنا. من بعد كنجيو للحزام. بالنسبه هاد الكسيوه ان شاء الله اللي بغى يدير فيها لي بلي، غادي نديرو مثلا 3 ديال البليات في القدام و3 في اللور. كل بليه غنديرو فيها 4 سنتيم، يعني في المجموع غنديرو 12 سنتيم.
اول حاجه غادي نلاقيو النقطه ديال الصدر مع النقطه ديال الحزام بحال هكايا. كنلاقيو النقطه ديال الحزام مع النقطه ديال الحوض المسطره. دونك هنايا في الحزام كما قلت لكم غادي نزيد 12 سنتيم ديال البلي، ديال لي بلي 12 سنتيم هكايا هيايا. من بعد كنجيو للطول شحال غنديرو في الجليل ديالنا، غنديرو تقريبا ولا نديرو كاع 40 نختار 40 باش تجينا مع دوك هي هذيك صافي. من بعد كنلاقيو هاد النقطه ديال لي بلي مع النقطه كنطلعو بعدا ب 3 سنتيم منساوهاش 3 سنتيم. نلاقيو هاد النقطه مع هاد النقطه عندنا 3 مع 3 سنتيم. اذا نقطعو كنجيو باش ما يكونوش عندنا الجناب شويه طايحين نبداو ان شاء الله نقطعو. عفوا اول حاجه غنتبعو التراساج ديالنا 8 سنتيم هي كنهبطو مع الكتاف نديرو التركيز ديالنا هكايا. كنجيو حتى عند الحزام نوقفو كنقطعو الحزام ديالنا في البلاصه هادي ان شاء الله نديرو فيهم دي بلي. هيا نجيو للطول بحال هكا. عندنا هنايا الامام مع الخلف، هو الامام ديالنا مع الخلف هكايا. هنايا بلاصه لي بلي هي هذه، كنبقاو نحسبوا لي بلي اللي عندنا باش تجينا مع الحزام ديالنا هي هذيك. كنحيدوا الجهه الاماميه كنهبطوا 12 سنتيم كنلاقيو هاد النقطه مع النقطه ديال 8 سنتيم كنقطعو هكايا. بهكا كيكون عندنا الجهه الاماميه مع الجهه الخلفيه على هذا الشكل هدايا. بلاصه لي بلي هي هذه، هنا فين غادي نديرو لي بلي ديالنا هكذا. شحال من لي بلي عندنا كنديرو شحال ما بغينا 3 ولا 4. دابا نمشيو نفصلو الكمام. كنجيو لهاد الجهه هادي كنحيدو هاد الشيء كنقطعو يبان لينا ندير هاد الشيء هنا. كنجيو لهاد الجهه هادي كنطويوها على 4 سنتيم باش نفصلو الكميمات ديالنا هكايا. كناخدو المسطره ديالنا شحال عندنا في الكمام عندنا 58 زائد تقريبا 3 سنتيم غنزيدو ليها، يعني كتعطينا 61. عندنا 8 سنتيم زائد 3 58 عفوا زائد 3 سنتيم كتعطينا 60 حتى 61 ها هي
عفوا هكايا باش غادي يبان لكم. كنجيو لهنا لهاد النقطه هذه، هنا كتكون فيه دوره اليدين في هاد الجهه هذه اليمنيه. كنجيو لهنا كنربطو ب 14 سنتيم، 14 سنتيم. كندير واحد الخط باش يبان لكم هكايا. كنجيو لهاد النقطه هذه، من هاد النقطه لهادي خصنا نلقاو شحال عندنا في الصدر. عندي في الصدر 30، خصني نلقى هنايا 30. عندي هنا 30 سنتيم، هي هادي ديال شحال ما عندنا في الصدر كنديرو في هنايا. الا لقينا عندنا 30 غنديرو هنا 30. انا عندي 30 غندير 30. كنقسموها على 2 وعاد كنقسموها على 4. كنطلعو هنا بسنتيم، كنهبطو هنا بسنتيم وكنديرو هكذا. كنبقاو حتى نجيو لهاد النقطه ديال اللي قسمناها مع على جوج، كنهبطو معاها عاوتاني وكندوزو مع هاد النقطه ديال باش هبطنا بسنتيم بحال هكايا. هنايا في دوره اليدين انا عندي غندير 15 ولا 14 سنتيم ولا 15 الى غنديرو لاستيك على حسب كل واحد اللي شحال ما بغا. غندير هنا 14 صافي. كنلاقيو هاد النقطه هادي مع هاد النقطه ديال دوره اليدين بحال هكايا. هكايا صافي. كنجيبو المقص ديالنا كنقطعو طالعه هاد سنتيم هكا. كنهبط مع هاد سنتيم نتبع التراساج اللي عندي هكايا. عندي غنقطعوها في الوسط عفوا، حيت عندنا مسدوده في جوج جهات. كتعطينا هاد الكميمات بحال هكايا بحال هكا. كنجي لهنا هاد الجهه هادي هي هادي، وهاد الجهه الاخرى هي هادي بحال هكايا. الا بغيتو نطبقها لكم على الثوب قولوا خليوها لي في كومونتير، ان شاء الله ندير معاكم في الثوب. صافي. هنايا كما قلت لكم لي بلي كنبقاو، انا درت هنا 3 ديال البليات، يعني ندير البليه الاولى هي هذه، شوفوا البليه الاولى بحال هكايا. هكا كل بليه فيها 4 سنتيم بحال هكا. الاولى مع الثانيه كنحطوا الثوب ديالنا بحال هكا. كنبقاو نديرو البليه الاولى، الثانيه، الثالثه هكايا حتى نجيبوها مع الحزام ديالنا هي هذيك. صافي. وكنتمنى انا هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. الا عندكم شي سؤال خليوه ليا في لي كومونتير، والى فيديو اخر ان شاء الله.